السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة ومن محل أثاث ثقة. خاوتنا أثاث ثقة toujours توعدكم بجديد، والحمد لله يا ربي كما يقول لك رانا لاحقين، يعني الحمد لله يا ربي هذا من فضل الله عز وجل. كما يقولوا خاوتنا جبنا لكم اليوم موديل ميلكا 2. خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها ميلكا 2 هذه يعني شغل في ال bois hêtre، حاجة شابه ما شاء الله، bois hêtre massif خاوتنا، يعني في ال A plus premier choix خاوتي. وكما يقول لك يعني اثاث ثقة toujours صحة و finition خاوتنا، وان شاء الله تكونوا يعني شغل ان شاء الله تعجبكم. كما يقول لك نبداو مع الشكل الخارجي تاعها خاوتنا اللي جاية simple كيما راكم تشوفوا فيها، فيها quatre portes coulissantes خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها. عندك فيها لوغو تاعها مخدوم جاي rond خاوتنا ما شاء الله. نبداو على اليمين خاوتنا، الباب تاعها motif تاعها بزاف شباب، مخدوم كاع 45 خاوتي من الفوقه. ال milieu تاعها خاوتنا فيها deux portes miroirs. واش كاين في ال motif هنا خاوتي؟ تلقاوه هنا في الزجاج، الزجاج تاعها كاع ما شاء الله. والجهة اليسرى خاوتنا كيف كيف، الباب تاعها بزاف شباب. واش كاين ال motif منين؟ كاين ال motif منا. بسم الله خاوتي، كنتو مع الشكل الخارجي. ندخلوا لداخل خاوتنا اللي فيها quatre étagères شابه بزاف خاوتنا، بليتزا حاجة ما شاء الله finie كيما راكم تشوفوا فيها. فيها tiroir تحتها خاوتي، finition تاعو ما شاء الله ترفد. المنيو تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة ما شاء الله بحر بليتزا la tringle تاعها لداخل، finition تاعها ما شاء الله خاوتنا صحة يعني ما شاء الله. وعلى اليمين خاوتنا كيف كيف، واش فيها على اليسار؟ فيها على اليمين quatre étagères plus coulissant tiroir داخل، يعني حاجة بالطبع. كنتو معنا روان خاوتنا ميلكا deux، كيما يقول لك l'armoire هادي ميلكا deux كيما راكم تشوفوا فيها خاوتي. métrage تاعها 2 مترات و80، la hauteur تاعها خاوتنا 2 متر 30، يعني بزاف شابه ما شاء الله. نقعدو مع les lits خاوتي، البونك تاعها اللي فيه متر و60 على متر و90 ما شاء الله خاوتي. petit dossier تاعها خاوتنا كاع bois في ال hêtre، مخدوم 45 خاوتنا كيما راكم تشوفوا لهنا. finition ما نحكيلكش، كيما راك تشوف هكذا روح للحانوت وشوف بعينك هون. capitonnage تاعها كاع في l'anti-tache خاوتي، capitonnage تاعها بزاف شباب. ال style اللي في الباب واللي في ال petit dossier خاوتنا كاين في ال grand dossier تاني كاع 45. كنتو مع le lit تاعها خاوتنا، دوكا نقعدو table de nuit تاعها خاوتي. table de nuit تاعها بزاف شابه خاوتنا، يعني عريضة ترفد ما شاء الله، بليتزا مخدومة على حساب ال motif خاوتنا كاع 45 كيما راكم تشوفوا فيها. même من تحتها فيها deux tiroirs، قاعدة زجاجيه fumée، coiffeuse تاعها ما شاء الله جاية carrée شابه بزاف خاوتنا. زيدو خاوتي ال coiffeuse تاعها، coiffeuse تاعها اللي بزاف شابه خاوتي، جاية géante عالية كيما راكم تشوفوا فيها. شفاو على ال motif كاع 45 خاوتنا، même في المراية تاعها خاوتي، يعني حاجة bien finie ما شاء الله. راك تشري في ال hêtre bien sûr. فيها trois tiroirs خاوتنا، trois tiroirs كيما راكم تشوفوا خاوتي غامقين ما شاء الله. وراح نفاجئكم خاوتي بالسعر تاعها، يعني la chambre ميلكا deux هذه خاوتنا السعر تاعها 18 مليون و800 خاوتنا. وكما يقول لك بال transport وال montage خاوتنا 48 ولاية خاوتي. ومرحبا بكم عند اثاث الثقه. وال pack اللي تعرفوه خاوتنا اللي فيه semi coffret، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند خاوتنا. ومرحبا بكم عند اثاث الثقه. وكما يقول لك اثاث الثقة خاوتي، النقطة هذه toujours نلحقها لكم. اثاث ثقة متواجدة الا في مدينة القليعه خاوتنا، واللي راكم تسقسوا فينا يعني احنا رانا في مدينة القليعه خاوتنا، حوان محلات تاعنا في مدينة القليعه، خير مدينة خير كما يقول لك. مرحبا بكم ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و partagez au maximum خاوتي. سلام.